انا لا القوات لها دخلي هلا ولا سمير جعجع له دخلي هلا. بحب اقول لك شغله، وحياة هالشوارب هودي بحلقهم بنص زحله. ها. اذا بخلي ابن مرة عون يعلي راسه وانا طيب. وانا ابراهيم الصقر واتصلوا عني. What happened?